السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على أفضل الخلق وعلى آله وصحبه أجمعين. أهلا وسهلا بكم حبايبي هنا في قناتي، قناة مطبخ سلوى. يا رب تكونوا بخير. النهاردة بقى هنعمل ايه مع بعض؟ بصوا بقى النهاردة ايه هنعمل معانا. وراك، صينية وراك حلوة جدا جدا، هعملها معاكم بالتوابل وبالأعشاب. بصوا الوراك اللهم بارك عاملة ازاي، حلوة جدا جدا. انا غسلاها كويس جدا بليمون وطماطمايه، وحاطه فيها معلقه ملح ومعلقه سكر. السكر والملح بيضيعوا اي زفاره طبعا مع الليمون الكتير. عايزه اقول لكم الوصفه دي او الخلطه بتاعه نقع الفراخ بالطريقه دي بتخلي الفراخ نضيفه جدا جدا، مفيهاش اي ريحه زفاره. وبغسلها كويس جدا جدا تحت الحنفيه، الميه الجاريه من الحنفيه، وبحطها في قلب المحلول دوت اللي هو الميه والليمون وطماطميه كبيره ومعلقه كبيره من الملح ومعلقه كبيره من السكر، وبحط الفراخ في قلبيها. تمام. وبسيبها منقوعه بتاع حوالي كده نص ساعه كده ربع ساعه. لو انت مش مستعجله بقى سيبيها نص ساعه، لو مستعجله ربع ساعه هي ايه حلوه جدا. وبعد كده بطلعها بصفيها زي ما انتم شايفين كده في مصفى اهي. بصوا حطها في مصفى تصفي، وبرش عليها رشه فلفل اسود. اي فراخ باجي اعملها او اطبخها برش رشه الفلفل الاسود دي عليها عشان تضيع ايه ريحه زفره فيها. بصوا الفراخ اللهم بارك او الوراك بتاعتي حلوه جدا. بصوا مغسوله وزي الفل. معانا بقى ايه؟ معانا الخلطه بتاعتنا اللي احنا هنعمل بيها النهارده الفراخ مع بعضينا. هقول لكم بقى معانا ايه دلوقتي. هنشيل بس كده الفراخ بتاعتنا على جنب. بصوا بقى معايا الفراخ اللي انا هعملها او الوراك. اي حاجه عايزه تعملي بيها الوصفه دي شغاله معاكي، شغاله في الوراك، شغاله في الاجنحه، شغاله في الدبابيس، شغاله في الفرخه كامله، حلوه جدا جدا. معايا ايه بقى؟ انا هعمل النهارده معاكم الوراك بخلطه حلوه جدا بالبصل وبالاعشاب او بالتوابل. تمام. ايه هي الاعشاب اللي هحطها او ايه هي التوابل اللي هحطها معايا هنا؟ هقول لكم بقى معايا ايه. ده معايا هنا بصلتين كبار مقطعاهم كده شرايح زي ما انتم شايفين اهي. بصوا الشرايح كده بتبقى حلوه جدا. حاطه بقى على البصل ده ايه؟ بصوا حاطه عليها معلقه كبيره من الملح، حاطه عليها معلقه صغيره من الفلفل بس تكون مليانه، معلقه كزبره، وحاطه معلقه من بهارات الفراخ اهي، حاطه معلقه من الكمون، حاطه معلقه من السماق. السماق حلوه جدا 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 مع الفراخ وبتخلي طعم الفراخ في حته تانية خالص. ومعلقه كبيره من الكاري، ومعلقه صغيره من الزعتر، ومعلقه بابريكا مدخنه او بابريكا عاديه اللي موجوده عندك. والحلو بقى بتاعنا في الوصفه دي الاساسي بقى بتاعنا ايه؟ القمر ده. ايه هو بقى ده؟ ده اوراق الريحان. الريحان ده حلو جدا، ده اوراق فريش اهي. عندك ريحان مجفف حطيه، عندك ريحان فريش زي ما انا عندي كده. طبعا انا واخداه من الزرعه اللي في البلكونه عندي، حلو جدا. وريحته جميله جدا جدا في الفراخ، بيخلي الفراخ في حته تانية خالص، وبيبقى مع المكرونه حلو جدا. عايزين تقطعوه قطعوه، عايزين تحطوه صحيح زي ما انا هحطه كده دلوقتي حطوه. هنحط 3 ورقات كده من الريحان اهو، وهندعك بقى كده طبعا الخلطه الحلوه بتاعتنا دي ندعك كويس جدا. انا عايزه البصل ينزل كل العصاره بتاعته مع التوابل عشان خاطر اعمل بيها الفراخ بتاعتي تبقى طعمها حلو وتبقى مطعمه. بجد بجد الفراخ بتاعتي بالطريقه دي او الوراك حلوه جدا، وكل اللي كلها من ايدي يعني شهاده الحمد لله اعتز بيها طبعا من كل اللي كلها من ايدي وعجبته. كل اللي كلها من ايدي بقى يقول لي انت حاطه فيها ايه، يعني انت عاملاها ازاي. تحسوها كده حاجه كده منها مشويه ومنها ايه معموله كده بخلطه حلوه، تحسوا مشويه او معموله في الصينيه، هي واخده ميكس كده بين الاتنين، يعني تحسوها كده مشويه في قلب صينيه. فاهمين اهي؟ بصوا انا عايزه الفراخ تدعكي فيها كده بكل قوتك كده، عشان بصوا الميه اللي بتنزل دي، بصوا دي اللي انا عايزاها تنزل من البصل عشان تتبل معانا الفراخ تبقى حلوه وفي نفس الوقت متبله وتبقى طعمها حلو. بصوا بقى هجيب بقى الصينيه بتاعتنا بعد ما خلاص نزلت كل العصاره اللي في البصل. اي عصاره اي بصلايه تلاقيها ناشفه كده تحت ايدك وما بقتش دبلانه كده زي بصوا ما انتوا شايفين اهو، تدعكيها كده عشان تنزل كل العصاره اللي فيها. هجيب بقى الوراك بتاعتي اهي، هتبل لها كده. بصوا هعمل لها زي عمليه مساج كده اهي، وادخل كده بين الجلد. بصوا الحشوه دي بين الجلد حلوه جدا، بتخلي طعم الفراخ جميل جدا جدا اهي. بصوا
كده بين الجلد. عايزين تحشوها كده حبه بصل طبعا يحشوها، هتبقى طعمها تحفه طبعا اهي. بصوا نعمل بقى للوراك كلها كده ايه مساج حلو كده. ومعانا بقى الصينيه بتاعتنا اللي هنحط فيها الفراخ او الوراك بتاعتنا. حاطه فيها ايه، حاطه فيها كام ورقه كده من اللورة، و3 فصوص حبهان، و3 كوبيبه صيني، وفص واحد او فصين من المستكه اهي محطاهم هناك اهو. بصوا اهي فصين او واحد بس من المستكه. وحاطه فيها 2 قرنفل اهو، قرنفل اللي هو المسمار. بصوا اهو هحطه كده في ارضيه. انا بحطه في الارضيه دايما عشان خاطر ببقى عايزاه يبقى ايه، يطلع النكهه بتاعته كلها اللي ايه اللي فيه يعني، يطلعها في قلب الصينيه. دايما بحطهم في الارضيه كده وبيبقوا ناشفين. هرص بقى الفراخ بتاعتي كده في قلب الصينيه واوريكم بقى في الاخر هنعمل ايه. بصوا بقى يا حبايبي صينيه الفراخ بتاعتي او الوراك، بصوا حلوه جدا اهي. بصوا عامله ازاي في منتهى الجمال وريحتها حلوه جدا جدا. بصوا بقى البصل اللي اتبقى ده انا بحطه على الوش كده اهو، وممكن تحطوا منه حبه في الارضيه، بس لو حطيتوه في الارضيه هيتلسع كده ومش هيبقى ايه، مش هيبقى حلو اهي. بصوا جميله اهي، بصوا شكلها حلو ازاي. طبعا البصل بصوا بقى البصل نزل ميته تحت اهي شايفينها، دي هتسوي بقى الفراخ معايا اهي. طبعا الفراخ كمان هتنزل ميتها دلوقتي. والبصل هعمل ايه بقى فيها، هسويها على البوتاجاز من فوق تتشرب وتنشف خالص تماما ان الميه والفراخ تستوي معايا. وهدخلها بقى تاخد ايه تحميره كده من على الوش كده في الفرن تحت الشوايه. وهقدم بقى معاها ايه، هقدم معاها مكرونه سباكيتي، لا اما ممكن تعملي جنبيها صينيه بطاطس كده حلوه وشويه رز وشويه سلطه. انا النهارده او ممكن كمان تعملي معاها رز بسمتي اصفر، بتبقى حلوه جدا جدا، وشويه بطاطس كده وشويه سلطات، بتبقى حلوه جدا جدا جدا. بتبقى تحسي ان انت بتاكلي كده فراخ مشويه بس على البوتاجاز من فوق. هعمل بقى انا النهارده ايه معاها، انا هعمل شويه مكرونه كده سباكيتي حلوين وشويه بطاطس محمره، وهعمل جنبيها شويه سلطه. ويبقى كده ده الغدا بتاعنا النهارده كده، ويبقى خفيف. ولو وصلتوا بقى لحد هنا كده في الفيديو واتفرجتوا للفيديو لحد المرحله دي، حطوا لايك للفيديو واعملوا اشتراك للقناه وفعلوا الجرس عشان يوصل لكم مني كل جديد. وهروح بقى انا دلوقتي هشغلها هحطها على البوتاجاز، هشغل بس البوتاجاز هحطها عليها، واول ما تستوي وتخلص خالص هوريها لكم وهوريكم المكرونه معاها. ودلوقتي بقى يا حبايبي بصوا معايا الاكله بتاعتي خلصت اهي، والفراخ بتاعتي خلصت. بصوا بقى شكلها تحفه، بصوا لونها حلو جدا جدا، هي كانها مشويه كده بس ايه على البوتاجاز من فوق اهي، سويناها على البوتاجاز. بصوا شكل الصينيه اصلا وشكل الفراخ حلوه جدا جدا. والصوص بقى اللي نازل تحت دوت حلو جدا. غمسوه بقى بعيش، تحطوه على رز ابيض، رز بشعريه، رز اصفر اهي حلوه جدا. انا عملت جنبها ايه بقى، عملت جنبها مكرونه سباكيتي اهي. بصوا شكل المكرونه حلو جدا اهي سباكيتي، والقرن الفلفل الحلو اللي عليها ده، وعملت معاها شويه سلطه خضراء اهو. بصوا شويه بطاطس كده حلوين. ده كان بقى غدانا النهارده. قولوا لي ايه رايكم بقى في الفيديو، لو عجبكم ما تنسوش تعملوا لايك للفيديو واشتراك للقناه وتفعلوا الجرس وتختاروا الكل عشان يوصل لكم مني كل جديد. واسيبكم في رعايه الله واقول لكم مع السلامه، وما تنسونيش بدعوه حلوه من قلبكم.